إذا كان درجة النجاح هي 50 في أي مادة رسب الطالب، يعني رسب يا جماعة يبقى أقل من 50 في الترمين الأول والتاني مع بعض. اجمع كده مع ده، طبعا 30 و20 يا جماعة أكتر من 5، ده هتبقى أكبر صح؟ طب هنا 20 و20 ممكن نجمع بقى 4 4 8، يبقى عندنا دي بكام؟ 48. ودي يا جماعة أقل من 50. دي مادة الرسوب، دي لغة عربية، اختار لغة عربية. نفس السؤال يا جماعة بيقول لي ما المادة التي حصل فيها الطلب على أعلى درجة؟ هضطر أجمع يا جماعة الترمين مع بعض. المجمع هنا 30 و20 50 و33 5 بخمسة وإيه و50. هنا 20 و40 و48 يا جماعة، طبعا دي أكبر. طب هنا يا جماعة هذا 50 1 و3 54، أقل برضه. اجتماعيات يا جماعة 20 و20 40 و8 و4 12، يبقى 2 وكام؟ 52. أكبر واحدة الأولى يا جماعة اللي هي الرياضيات. على حاجة طبعا مادة القمة اللي عندنا الرياضيات، الكل مبدع فيها إن شاء الله.